تبع معنا la vidéo خياتي والجديد، ومرحبا بكم. شوف خياتي، هاي سكادا بزاف شابه، هذا الموديل في ال tissu شباب. هذه كل حال كنا دايرينها solde 380. غدوه ان شاء الله يوم السبت هذه la quantité اللي بقات لنا 300,000. ça y est، مرحبا بالجميع. هذه بالسبته تاعها، la quantité هذه كوش كاينه 300. مرحبا بكم. ها شوف هنا عندنا هذه، بقات لنا quantité خفيفه، هذه بقات لنا فيها quantité خفيفة تاع غسل الحساب. غدوه ان شاء الله السعر تاعها 200,000، ما تراطوش، 200,000 والبس. طيب، اروح هنا تشوف منه، هاي تشوف منه خياتي. هذه promotion تاع غدوه، شو la finition، promotion تاع غدوه، ما تراطوش. Les couleurs كاع كامل tendance، هادو les modèles، les couleurs راهم tendance خياتي. مرحبا بالجميع. ال vert pistache، ال jaune، ال grenat، الالوان كاع شابين، les modèles كاين خياتي. شو كان نعطيكم السعر، ندهشكم بالسعر غدا فقط. الاسعار هذه ماشي دايما، غدا فقط، ما تراطوش. هاك les modèles تجي évasée شابه بزاف. نوريكم شوي شوي واش كاين les modèles باش ما يجيناش الفيديو طويل. ديك les modèles القاصح، ديك les modèles، ليك خدمة ما شاء الله، غير tendance، les modèles كامل جدد، كامل جدد. مرحبا بالجميع. هادو les modèles خياتي كامل باذن الله. ديك هذا les tailles من ال M 3 XL، من ال M 3 XL خياتي، من ال M 3 XL. ديك هذا الموديل، عندنا موديلات يعني اللهم زد وبارك، موديلات بزاف شابين. هاني نوريكم شوي شوي à peu près modèle واش كاين. هيك الموديل هذا خدو في ظهرو، les couleurs كامل شابين. promotion تاع غدوه بمناسبة عيد المرأة 350,000. هذا الموديل اللي وريتهم دوكا كامل 350,000 غدا فقط خياتي. ومرحبا بالجميع، بارطاجوا la vidéo. باذن الله راح يكون déjà عندي سمانه، اسبوع هذا اللي وجاي كاع promotion. هذه السومه 350,000 اسبوع كامل. هاي قفطان موديل جديد، هاولي شو الخدمه، tissu crêpe الشباب كامل. ارواح شوف tissu doré partout وارواحي، مرحبا بك. هاي 450 ب les couleurs باش ما يجيناش فيديو طويل، 450,000. عندنا هذا الموديل الاواخر الاواخر، évasé ما شاء الله. هاي هذيك الخدمه. وعندنا les modèles هادو باذن الله راح يكونوا فيهم la quantité، راح يكونوا فيهم la quantité هذا. وعندنا هذا تاع كروشي، راهو tendance خياتي، تاع كروشي هذا راهو tendance داير حاله خياتي. هاني اللي تحب تلبس جبه شابه classe، هاي لك، و les couleurs كامل شابين، عندنا كامل الالوان. هذا ننصح به اي وحده. هاي ليك الخدمة فندي، شيك فيها شلقه هنايا بزاف شابه خياتي. هادو les modèles la gamme شابه، هادو داروا 500، 500,000 prix بزاف شباب، ونزيدو نساعدكم شويه، ما كاش مشكل. هاي تشوف منهم، عندنا هذه في ال simple، هذه في ال simple خدمة هنايا les strass، حاجة شابه، موديل بالطبع ما شاء الله. هذيك les couleurs تاعو، les couleurs تاع بزاف شابين. هذه prix تاعها درنا لها 380، 380,000. عندنا هذه nouveau modèle، حاجة شابه هنايا بالساتا، حاجة شابه، شو évasée وتلبس فيها من M 2 XL تلبس ما شاء الله. هذه style تاعها يجي carré، style تاعها يجي carré، راهي à la mode ما شاء الله. وعندنا هذا الموديل، deuxième modèle تاعها هاولي، ويجي مخدوم، يجي مخدوم هنا لتحت. هادو les prix تاعهم 480,000 خياتي. مرحبا بالجميع، راه عندنا بضاعة ما شاء الله، راه كاين les modèles يبقاو لنا زوج زوج ولا نديركم promotion فيهم ما شاء الله. مرحبا بكم، عندنا les modèles عندنا، مرحبا بكم. هاليك كاين هذا الموديل، كاين هذا الموديل. l'essentiel رانا هنا غدوه ان شاء الله، المحل الساعة 8:30 9 نفتحوا ان شاء الله. مرحبا بالجميع، ما تراطوش، la quantité كاينه خياتي، اللهم بارك. هاليك la quantité راهي متوفره، ما تراطوش la quantité، ما تراطوش l'occasion هذه. اسعار هذا الموديل عندكم، اسعار تاعو. يعني هذه الخطرة، هذا الاسبوع فقط خياتي. هادو les modèles السعر تاعهم يتراوح ما بين 400 و 450 الف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارطاجو، اي وحده تكومونتي تبارطاجي بزاف، حيطلعوا لها les points. يوم الاربعاء ان شاء الله نقول لكم شكون اللي ربحت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وشكرا.